السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونكم شباب؟ هلا بيك عمي. شباب، ليش هاي الزبالة واقفة بالباب؟ عمي، شو نسوي لك؟ محتاجين شيء؟ انتم تردون شيء؟ سلامتك حجي، سلامتك. زين، ليش هاي باقية بالباب؟ ليش يعني؟ عمي، هسه انا اشتغل زبال. إي. يعني الله زبال، شو اشتغل بعد؟ يعني رواتب قطعوا علي، اكل يعني يوميتي 5000، يوميتي 5000 دينار، يعني اذا ما يعطوني خمسة ما اكل شيء. انا جاي انظف لكم والبيبان واشيل الزباله، شو اسوي لكم بعد؟ الله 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 لا يعطيكم ان شاء الله. حجي، انت تحكي هسه بروح ابوك بالشباب، انا اقول لك سالفه، هسه انت تحكي وتقول ليش ما اشتغلتوا والزباله متروسه بالشوارع، مو صحيح؟ شوف، احنا هسه من غبنا يوم واحد لو ما انقلبت علينا ليش الزبالة صارت هيك، بس المسؤول من يغيب سنة سنتين ما حد يسال. ما حد يحكي وياه. شوف شوف الشوارع هسه تروس زباله، خلينا نشوف خلينا ننظفها بعد. الله وكيلك كاتل النجار، كاتل النجار، رواتب ماكو، هي 5000 دينار، 200 بالشهر. يعني شنو ذنبنا؟ وش ماله يعني الحكومة؟ ما العامل النظافة المفروض يقدرون باقي الدول، يحطوا على رؤوسهم، هنا احنا لا معتبريننا ولا هاي، ليش هيك؟ تعبانة قدرتهم على الخطر. الله يسلمك.